positionne et je te la mets. Je comprends ce que tu me fais là. Ouais. Parce que je l'ai vu, t'es derrière toi, mais je t'ai vu trop bien au premier poteau. Je dis. كفريق سائقي سيارات الأجرة بمدينة أكادير دائما في إطار التدارب اللي كنديروها الأسبوعية يعني بعلاقتنا مع السائح الأجنبي هاد السياح اقترحوا باش يديروا معنا مباراة ودية قبل 2020 قبل كورونا جات الجائحة وتم تأجيل هذه المباراة إلى شهر مارس يعني هاد اللاعبين ديال فريق تولوز داروا برمجه باش يجيو في اليوم يعني جاوا بالامس خصيصا باش يلعبوا معنا هذه المباراه هذه يوم اليوم يعني الخميس 16 مارس وكلهم فرحانين بالاستقبال اللي لقاوه في الفندق عند الاخوان ديالهم في الملعب وكاين فيهم اول مره كيجي يزور المغرب كاين لي اول مره كيجي يزور اكادير وكاينين لاعبين سواء مغاربه وجزائريين في هذا الفريق هذا وحنا فخورين بعلاقات السائق المهني بمدينه اكادير العلاقات ديالو طيبه مع السائح اللي كيجي يزور المدينه فبهذه المناسبه كنشكر الاخوان اللي كيجريو في هذا الخير هذا باش نحاولوا ما امكن يكون هذا سائق مثالي سائق نموذجي اللي كيعطي واحد الصوره مثالية على المدينة وعلى المغرب عامة احنا كنعتبروا هذا السائق المهني سفراء البلد ديالنا سفراء المدينة باش نحاولوا نسوقوا المدينة ديالنا لهاد الاخوان ديالنا باش مرة اخرى ان شاء الله يجيو مع الاخوان ديالهم يديروا اشهار ولا يعرفوا بمدينة اكادير بالجو ديالها بالحفاوة الاستقبال ديال الساكنة ديالها باش يجيو مع فرق اخرى ولو محليه فرق في سواء في الاقسام اللي كاينه عندهم هذا السائق المهني بغيناه يخرج من الروتين اليومي بعيد عن المشاكل ديال المحطات بعيد عن الوقفات الاحتجاجيه المحطات النضاليه اللي كيدير في المدينه بغيناه باش يحاول ما امكن يشارك في هذه المقابلات الحبيه في الانشطه في رحلات سواء داخل المغرب ولا خارج المغرب يدير علاقات طيبه مع هاد الاجانب اللي كيتعاونوا معنا في جميع الاعمال اللي كنديروا سواء الاجتماعيه ولا الثقافيه ولا الرياضيه ولا الاجتماعيه. الشوافر كيلعبوا بيناتهم مره في الاسبوع من مالهم الخاص. جات مبادره ان نتلاقاو مع الفريق ديال تولوز واحد الفرد من الافراد ديالهم كان سائح عندنا قبل الجائحه وتفاهمنا معاه انه غادي يجيب الفرقه وهذا هذا سي ان كلوب بروفيسيونيل يعني كيلعبوا كرة القدم، حنا هاوين وبغينا نتحركوا شي شوية، جات المبادرة أننا نتلاقوا معاهم، كان هذا يكون لقاء قبل كورونا، جات الجائحة حبست لهم الفوياج، أنا تقريبا شي ثلاث أيام ولا أربع أيام ويتسدوا لي زيروبور، تا هما داروا أنولي، وجات دابا الفرصة أنهم يجوا عندنا ودرنا لهم هذا الاستقبال المتواضع، لأن من يعني مما نكتسبه فقط شي حاجه اخرى ما كايناش ما كاين لا مؤازره من اي احد هنا الشوفر كل واحد دار واحد القدر مالي من عنده واللي قدرنا عليه ان ناخذ هذا التيران ونستقبلهم ونجيبوا الحكام وفي العشيه كاين واحد مأدبه عشاء على ضيافه هذا الفريق وفي لونطري درنا لهم ان كادو دو بروفيل افيك دي فلور والحمد لله كل شيء ناشط كل شيء ضحك لان على ذكر هذه الملاعب راه كنا كنمشيو كنلعبوا في الملعب لمده ساعه ب 600 درهم اين هي المبادرات الوطنيه فينا هي قال لك لي تيران فينا هما الله الا 600 درهم اللي كنخلصوا ومن بعد درنا واحد الانخراط اللي هو 1200 في الشهر ولكن ديما من جيب السائق اللي بغى يعرق وبغى يدير واحد شويه ترفيه لراسو ابش اون جورني مانيفيك ان توكا اون بيل رانكونتر avec les joueurs de l'Agadir, de taxi, c'est ça non le club de voilà l'équipe avec l'équipe de taxi d'Agadir. En tout cas une belle rencontre une rencontre conviviale magnifique j'ai jamais vu ça à ce niveau là même là où nous on joue en France jamais avec l'enthousiasme de tout le monde même dans les tribunes tout ça magnifique si ça arrive eh bien, on reviendra la prochaine fois. C'est pas la dernière fois. Ah, c'est pas la dernière fois pour moi. Pour moi,
en tant que responsable, c'est pas la première, c'est pas la première fois ni la dernière fois. Voilà. Et on a été très très bien accueillis, que ce soit à l'hôtel, dans la ville, partout, bien. On va revenir. Moi, je vais remonter tout ce qui s'est passé ici à mon président du club. Alors, ça sera avec un grand plaisir de revenir ici, si le temps nous le permet, avec vous, ensemble, et puis voilà. Merci. Très bien. Pour nous, le résultat, ça ne compte pas. Le résultat ne compte pas. Ce qui est bien, il n'y a pas eu de, on va dire, bagarre. Ça n'a pas existé, il n'y a pas eu de mots de travers. Ça s'est très très bien passé. Des rencontres comme ça, on en demande des milliers, que des milliers de rencontres comme ça. Donc, là-dessus, on a été vraiment, vraiment honorés et c'est très bien. Voilà. Ah, il va falloir que vous continuez comme ça parce que, honnêtement, je parlerai de vous. Je parlerai de vous. Là où je vais, je parlerai de vous. Merci. Donc. Merci beaucoup. Bravo, Toulouse. Bravo, Toulouse. Bravo, Toulouse. Bravo, Toulouse.